physique révision. دونك غادي نشوفو واحد ليكزيرسيس في لو كور ديال لا ديكروسونس راديو اكتيف ديال البكالوريا بي سي اس في تي سيونس مات. دونك جميع التلاميذ يمكن لهم يستافدوا من هذا ليكزيرسيس ديال جميع الشعاب. بالنسبه ليكزيرسيس هذا مأخوذ يعني من بكالوريا 2015 الدوره الاستدراكيه ديال شعبة العلوم التجريبية مسلك العلوم الفيزيائية. الو على بركة الله نقراو هاد ليكزيرسيس. دونك عندنا لو نوايو دو بولونيوم بي او اللي عنده زد كيساوي 84 و ا كيساوي 210 سو ديزانتيغر اون ان نوايو دو بلومب. بلومب دونك هنا راه عندنا كاين واحد ليغور هادي سي دو بلومب. دونك عندنا لو بلومب اللي عنده زد ايكال ا 82 و عنده ا ايكال ا 206. دونك بالنسبة لي كيستيون la première question au cours de cette désintégration il y a émission d'une particule sous forme. دونك عطاونا الاختيارات واش البارتيكول الفا ولا نوترون ولا الكترون ولا بوزيترون. دونك ملي كنقولوا الفا لا بارتيكول الفا راه هي لو نوايو ديليوم اش او. دونك عندها زد 2 و ا ايكال 4. ملي كنقولوا لو نوترون هو واحد لا بارتيكول اللي ما عندهاش لا شارج. دونك كنديرو 0 هنايا و عندها اون ماس دونك كنديرو 1. بالنسبه للالكترون دونك واحد لا بارتيكول اللي عندها لا شارج ديالها نيجاتيف ولا ماس ديالها يعني نيجليجابل كنقولوا سون ماس. والبوزيترون هو واحد لا بارتيكول اللي عندها اون شارج بوزيتيف و سون ماس دونك هي العكس ديال الالكترون. دونك حنايا باش غادي نعرفوا هاد لا ديزانتيغراسيون ديال لو بولونيوم اون ان نوايو دو بلومب اش من نوع ديال لا ديزانتيغراسيون وشنا هي لا بارتيكول اللي غادي يعطينا خصنا نكتبوا ليكواسيون. دونك لا بروميير كيستيون باش كنجاوبوا على هاد لا كيستيون كنقولوا دابخي لي لوا دو سودي. دونك دابخي لي لوا دو سودي هاد لي لوا دو سودي شفناهم في لوكو في لي فيديو اللي دازو هما دو لوا. كاين لا بروميير لوا هي لا كونسيرفاسيون دو ا. دونك لا كونسيرفاسيون دو نومبر دو ماس ولا لو نومبر دو نوكليون ا. تنكتبوا ليكواسيون باش غادي تبان. وعندنا لا كونسيرفاسيون دو زد. دونك كتبوا بعدا ليكواسيون عندنا لو بولونيوم اللي عنده 84 زد و عنده 210 في A. Donc il va se désintégrer pour donner du plomb, un noyau du plomb اللي عنده 206 في le nombre de nucléons و عنده 82 في le nombre de charges Z. Donc غادي يعطينا معاها واحد لا بارتيكول. حنا هاد لا بارتيكول مازال ما عرفناهاش. دونك غنديرو هنا سي ا وهنا سي زد. دونك الا بغينا نطبقو هاد لي لوا دو سودي على هاد لا ترانسفورماسيون شنو غيعطينا هاد لا لوا الاولى لا كونسيرفاسيون دو ا غتعطينا بان هاد لو نومبر اللي كاين هنا 210 خاصو يكون كيساوي 206 بلس ا. دونك عندنا سي 210 بلس دونك خصو يعطينا ايكال 206 بلس ا. بالنسبه لهذا لا كونسيرفاسيون دو زد خاص هاد لو نومبر اللي كاين هنا هاد زد ديال هاد لو نوايو بير خصو يعطينا زد ديال لو نوايو فيس بلس زد ديال لا بارتيكول. دونك 84 خاصها تعطينا 82 زائد زد. دونك من هاد جوج لي زيكواسيون غادي نلقاو ا اي زد. دونك هنايا
Pour trouver A, غادي نديرو سي 210 moins 206. ردو هادي لهنا دونك غتعطينا A égale à 4. Pour trouver Z, donc غادي نردو هادي لهنا سي 84 moins 82. Donc غادي تعطينا سي 2. Donc Z égale 2. Donc شنو هي لا بارتيكول اللي عندها 2 في Z وعندها A égale à 4. Donc هي l'hélium. Donc la question اللي صحيحة هي هذه. Donc c'est la particule alpha. Donc هي هذه. Donc عندي واحد la désintégration alpha. Ou la particule هي le noyau d'hélium. Pour la deuxième question, on considère un échantillon radioactif de polonium-210 de demi-vie T1 de vie. Son activité initiale est à 0 et son activité à un instant T est à T. Donc à l'instant T1 égale à 3 T1 demi, le rapport à T1 sur A0 est égal. Wesh 1 sur 3 ou 1 sur 6 ou 1 sur 8 ou 1 sur 9. Donc je n'attends pas de la question. Attends, le temps de demi-vie T1 demi ديال l'échantillon ديال polonium 210. وعطاونا l'activité initiale ديالو à 0. ما عطاوناش bien sûr la valeur ديالها. Et son activité à l'instant T هو à T. Donc غير باش نعرفوا بان هاد A T كتعني هي l'activité ديال l'échantillon في واحد l'instant T. يعني في واحد اللحظة T هذه هي l'activité ديالو. و A0 هي l'activité ديالو في اللحظة T كتساوي 0. عطاونا دابا لا كيسيون على l'instant T1 في واحد l'instant T1 اللي كيساوي 3 T1 دمي. هاد لو رابور هذا شنو كيساوي؟ دونك حنايا باش غنلقاو هاد لو رابور سوا خاصنا نكونوا عارفين A à l'instant T1 et A0 سوا شي علاقة بيناتهم باش نقدروا نخرجوا هاد لو رابور. دابا حنا ما كنعرفوش A0 وما كنعرفوش AT1. دونك غنشوفوا شنو هي العلاقة اللي كاينة بين AT1 و A0. دونك غادي نتفكروا هذاك لا لوا اللي كنا كتبناها. Donc, deuxième question. Pour la deuxième question, donc, غنتفكروا واحد العلاقة ما بين يعني l'activité à l'instant T1 et l'activité à l'instant initial. AT est égal à 0. AT est égal à 0 exponentielle moins lambda T. وهذه اللي سميناها la loi de la décroissance radioactive en fonction de l'activité. هي هذه la loi de la désintégration de la décroissance radioactive mais en fonction de l'activité. Donc إلا بغينا حنا هذا لو رابور دونك شنو كيساوي هذا لو رابور؟ كيساوي AT sur A0 غادي نجيبو A0 لهنايا est égal à exponentielle moins lambda T. Le rapport c'est AT1. Donc AT1. Donc le rapport AT1, donc le rapport de l'activité à l'instant T1 sur l'activité à l'instant T est égal à 0 égale exponentielle moins lambda T1. Donc on a au T1. Ou je ne sais T1. Donc exponentielle moins lambda, on a T1 égale à 3 T1 demi. Donc égale à 3 T1 demi. D'abord, باش غادي نلقاو هاد لو رابور كيخصنا لا فالور ديال هاد ليكسبونونسيال. اذا كيخصنا نعرفو لوندا ونعرفو T1 demi ولا نعرفو لا غولاسيون بيناتهم. هما ما عطاوناش T1 demi وما عطاوناش لوندا ولكن كنعرفو اون غولاسيون اونتر هاد لو طون دو تي دو demi vie T1 demi ou la constante radioactive lambda. On sait que T1 demi ou la lambda égale
les logarithmes ni P1 de 2 sur lambda. Donc lambda égale logarithme ni P1 de 2 sur, sur T1 demi, ou le T1 demi égale à logarithme de 2 sur lambda. Donc من هاد la relation نقدروا نستنتجوا هاد لو برودوي، هاد الجداء لوندا فوا تي ان دومي. دونك شنو هي لوندا فوا تي ان دومي؟ دونك لوندا فوا تي ان دومي ايكال logarithme librien de 2. Donc on va remplacer par la relation. Donc je change l'activité. Le rapport de l'activité égale exponentielle moins 3 ln de 2. Donc ملي كنحسبوا في الكالكولاتريس هذا لو رابور هذا كنلقى هاد اللوغاريتم دو 2 fois 3 exponentielle كنلقاو 0,124 وهذه اللي هي تقريبا سي 1 sur 8. دونك لو شوا اللي هو صحيح هو 1 sur 8. فوالا دونك هذا هو ليكزيرسيس. كنشكركم على المتابعة وما تنساوش تابوناو اي على بروشين.